يما يلا مع السلامة، أشوفكم بخير. يعني خلاص حتسافر يا ولدي؟ ما كان مناي أسافر وابتعد، لكن مجبور شديد. انتهيت من الدراما؟ خلصت خلاص؟ أخوك اللي أكبر منك طلع من البلد دي لا عارفين إنه حي لا ميت، هسه أنت دار تلحقه؟ ما في سفر، سامع الكلام ده؟ ما في سفر. أنا ما حفرط فيكم الاثنين. خش جوا وما اسمع الكلام ده تاني. ما في خيار غير السفر. يا ود أنا أمك، أنا اللي بتكلم معاك، أنا اللي بحدد إذا أنت بتمشي ولا لا. كفاية أخوك الكبير، ما في مشي، سامع الكلام ده؟ خش جوا، خش جوا. حكابو شنو يا كابو التشيكات دي؟ علينا ساعة راجينك يا خرحة. موضوع السفر ده أنا خليته الحج دق الجرس. يا أخي ما وريناك، أنا ما وريتك، قلت لك بعد نص هناك نكلمه، احنا ما وريناك، ما اتفقنا يا كابو شنو يا؟ أحاول لو ما وصلنا. يا أخي شيل الشينة من قلبك يا كابو، بنصل يا أخي، شيل الشينة من قلبك انت. نصل كيف يا نصوري؟ أنت عارف نحن مسافرين شنو؟ مسافرين تحريب، عارف يعني شنو تحريب؟ يعني طريقة غير شرعية، احتمال نصل واحتمال ما نصل واحتمال نموت في الطريق. يا أخي زي ما دالاك وصلوا نحن بنصل. محمد أي ولد. أي جاي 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 جاي، اسمع كلامي. أنا الحجة دق الجرس، يعني ما أسافر ما أسافر، ده كلام واضح وصريح، تمام؟ أنت ذاتك صاحبي ما هتمشي، تمام؟ وما داري منك أي مبررات. هسي أنت يا ولد. ليه بعدين؟ أي جاي بعدين نتقابل وأفهمك، تمام؟ يلا. شباب ما وريتكم مسافرين ايطاليا، اسرتنا كلها مسافرة. يا زول 200 يوم الاثنين. بختكم والله. البخيت تبقى زينا، حتى كديستنا ما مخلينا، سايقنا معانا. حتى الكديسه. كديسة، كديسة أحسن مننا الكديسة. اسمع كلامي، وعرباتكم الكثيرة دي يا مان العربات كلها عملنا لها بيتروم تحت، الا عربية الجكز دي بس. ما اديني لا. عايز اديها مشرف. لا لا ها؟ ها ولا عمارات. عمارات دي عمار لو اتكسرت كلها ما اشكال. اها وانتم مسافرين 200؟ انا هنا؟ لا. انتوا؟ نحن لينا الله. وقاعد الحلة. لا ربنا يسهلها يا صاحبي. هلا ان شاء الله بتسهل. اللهم امين. دسونا في دعواتكم. لا لا ان شاء الله تصل أستاذنا بالسلامة ان شاء الله. الله يسلمك يا امان. ان شاء الله الطيارة ما تقع بكم. ماشي البيت؟ خلاص يا زول. اسمع سماعتي وين؟ يا اخي تذكرت كيف؟ يا زول. يا ود الخالة وين انت يا امان؟ يا حاج أنا الليلة لافة من قبل علشان أنا ألقى لي السكر ده، لفيت الدكاكين دي كلها مقفلة، جيران بالغلط علشان نحن نشيل منهم ملعقة سكر ما لقيت. والله اليوم الحاج يسافروا يا أخ. الجوازات ملانة. اي والله العظيم يا ربنا يكون في العون. انا ان شاء الله بشوف في العمر ده ان شاء الله. يا حاج أنا تاني ما بقدر أخسر حاجة. طالما ما في حل الا كان بس نسافر تاني، ما في حاجة. نسافر، لازم نسافر يا نسافر حاج. خلاص. طيب نسافر طوالي، جهز لنا الشنط انت حسه عشان نسافر طوالي. الشنط بجهزها أنا خلاص. هذه شنطة الولد. خلاص أنا أمشي أغير هدومي دي ونستنى محمد ده يجي ونسافر. دقيقة يا أمي ويا أبوي، ما هنسافر. مش انت قلت لده تسافر؟ ما هنسافر، هنزل ثابتين وصامدين في البلد دي مهما كان، مهما كان هنا ما هنطلع وما هتحصل لنا أي حاجة. خليكم متيقنين تماما في ربنا وخلوا عملكم كبير، ما في حاجة بتجينا، لا يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، إن شاء الله ما بتحصل لنا أي حاجة. وبعدين يبقى السؤال هنا، هنمشي وين؟ هنمشي وين؟ هنسوي شنو؟ دي بلدنا. وهنكون مستقرين فيها ومهما كان. تمام؟ ما هنمشي. كويس خلاص، الخير فيما اختاره الله. عافية منك يا ولدي.